نجمة تيفي، قريبة منكم، مضوية في عيونكم. السلام عليكم، معكم شيف محمد شائب مرة أخرى. غادي نقدم لكم وصفة ديال انتارتو بوم معروفة في العالم. كاين اللي كيقول لها انتارت رونفيرسي، كاين اللي كيقول لها تارتو بوم، حنا غادي نسميوها طارطة بالتفاح. لو ديسير ديالنا اليوم كيتكون من جوج ديال العناصر. العنصر الأول اللي هو لاباط، يعني لاباط بريزي. غادي نحتاج 250 غرام ديال الدقيق، 125 غرام ديال الزبدة، قبيصة ديال الملح، وجوج قبيصات ديال السكر سنيدة. بالنسبة وصفارة البيض، جوج قبيصات ديال السنيدة معاهم صفارة البيض. بالنسبة للحشوة اللي هي غتكون عندي بالتفاح، غادي نحتاج الزبدة، غادي نحتاج التفاح. ندوزو لطريقة التحضير ديال لاباط بريزي ديالنا. غادي ناخدو 1 كيل دو بول ولا اون باسين بحال هادي. غادي نديرو فيها لي 250 غرام ديال لافارين ديالنا، 250 غرام ديال لافارين ديالنا. نديرو لا فونتين كيف كيعرفوا الناس اللي هي النافوره او ميليو. غادي ندخل فيها 125 غرام ديال الزبده ديالي. الزبده قبل ما ندخلوها في لافارين خاصنا نديروها على شكل بوماد، في لو روندر اون بوماد. غادي نحاول نبارسومي هاد لو بور ديالي فوق لافارين كامله. غادي نمسح يديا وغادي نزيد قبيصه كيف قلنا ديال الملح. غنزيد معاهم تقريبا شي جوج القبيصات ديال السنيده، ونجمع لاباط ديالي. حتى نحصل على واحد لو ميلونج، يعني واحد لو بودغ لي هوموجين، ما كيبقاش يبان ليا الزبده، ما تبقاش تبان ليا، كلشي كيتخلط مع بعضياتو. لاباط ديالي كيف كتلاحظوا مزيانه، كنحاول نرملها بين يديا بحال هكذا. ابخي العجينه ديالي دخلات في بعضياتها، كنعاود نحل لا فونتين ديالي، كنزيد صفارة البيضه ديالي، وكنخوي عليهم شويه ديال الماء دافي باش نقدر نجمع هاد العجينه ديالي. كيف كيقولوا زيد الماء زيد دقيق. شفت الماء ما كافينيش، نقدر نزيد شويه الماء حتى نجمع لاباط ديالي مزيانه. غادي نفلوغي دابور هاد لو بوست ديال الطرافاي ديالي، سيتادير باش ما تلصقش ليا لاباط هنا، خاصني ضروري من ندير لافارين في هاد لو بوست باش نسرح لاباط ديالي بليطو، باش ندلك لاباط ديالي. لاباط كيف كتلاحظوا هايا. غادي نحاول نجمعها بيديا، ندلكها بلا بوم ديال لا مان، يعني بالكف. نحاول نجمع لاباط ديالي. بعد ما وجدنا لاباط بريزي ديالنا، كيبقى لنا المرحله الاخيره ديالها، وهي اننا خصنا ندخلوها للفريغو تروبوزا او موان. غادي نعطيوها 15 مينوت. غادي ناخذوا لاباط ديالنا نديروها في اسيت، ونغطيوها بان بابي فيلم ولا شي بابي ايميد، ونخليوها تروبوزا في ريفريجيراتور. نعطيوها ما بين 10 حتى ل 15 مينوت. ميرسي. بعد ما انتهينا من التنقيه ديال التفاح ديالنا اللي هو الحشوه ديال لاباط بريزي ديالنا، غادي نقوموا او بيان غادي نعسلو هاد التفاح ديالنا. غنعسلو، غادي ناخذوا مقله سيل فو بلاي. ميرسي. وغادي نحطوا التفاح ديالنا في المقله على هاد الجهه هادي، يعني الكوتي بومبي هي اللي غتكون لتحت والكوتي بلا هي اللي غادي تكون الفوق. غادي نستفوا التفاح ديالنا على هاد الطريقه هادي، ماشي مشكل واخا تهرس لينا التفاح،
حنا بغيناه دي مورسو ابخي غادي يطيح في الفور ويعطينا اون بيل تيكستور. نديرو التفاح ديالنا في لابويل، غادي نديرو معاه الزبده بليتو لو سيكر سمول، غادي نزيدو معاه دي بارسيل ديال لو بور، طريفات ديال الزبده بامال تقريبا غادي نديرو شي 100 غرام ديال السنيده و 100 غرام ديال الزبده. غنزيدو معاه 3 حتى 4 العويدات ديال القرفه. ما نديروش قرفه يعني بودر حيت غتعطيني ان كولور اللي ما غاديش يجي مزيان في لا تيكستور ديال لاباط ديالنا. غادي نديرو 3 حتى 4 برونش ديال الكانيل وغادي نشعلو عليها فوق عافيه تكون فيف. عندنا لاباط موجوده، خدت الوقت الكافي ديالها اللي هو 15 دقيقه في الريفريجيراتور. غيبقى ليا هو انني نفلوغي لو بوست ديالي بلا فارين دائما، وغنسرح لاباط ديالي لاباط بريزي، وابخي نحطها فوق التفاح ديالي. هاد لا طارطاتان ولا لا طارط رونفيرسي عندها سبيسيال، هي فاسيل وغابيد. كنسرح لاباط ديالي نعطيها لا فورم دائريه شويه فيديه، بهاد الطريقه هادي. ابخي نحطها فوق لو ماربر ديالي على دان غولو ديال الباتيسري ولا بمساعده مدلكه كيف كنقولوا. غادي نحاولوا نسرحوا لاباط ديالنا ونعطيوها دائما لا فورم دائريه. لاباط ديالنا موجوده، لا تكنيك دو بريباراسيون كيف كتشاهدوا راه فاسيل و غابيد. غنحطها بعد ما تكراميليزا التفاح غنحط عليه لاباط بهاد الطريقه هادي، ونحاول نجمع لي بوغ ديال لاطارط ديالي، نعطيهم شي طريقه شي ديكور زوين باليد بحال هكذا. وندخلها للفور. نعاود نذكر بدرجه الحراره ديال الفور اللي خصها تكون عليها. خصو يكون الفور ديالي شاعل وسخون على درجه الحراره 180 درجه حراريه. نعطيوها ما بين 10 سا ديبون لو فور ما بين 10 حتى ل 12 دقيقه. ابخي لي 10 مينوت لاباط ديالنا موجوده او بيان لا طارطاتان ديالنا موجوده كيف كتشاهدوا. عندها ان دوريغ هنايا، لاباط بارفيتمون كويت، la pomme dedans parfaitement caramélisée. كيبقى لينا غير بهذه الطريقه هذه غادي نحاولوا نقلبوا لاباط ديالنا بهذه الطريقه هذه. فوالا عندنا لي زيليمون ديال الفينيسيون كيف قلت لكم، هي لا كريم شونتيي ولا بليش ديال لاموند. كنجيو هنايا ونديروا فوالا طريقه كلاسيك، وناخذوا لي بليش ديال لاموند ديالنا ونديرهم فوق هاد لا كريم شونتيي. فوالا كنكونوا قد انتهينا من الديسير ديالنا اليوم اللي هو لا طارطاتان. كنضرب لكم موعد في الحلقه القادمه في برنامج نجمه في الكوزينه مع نجمه تي في.